بعد ما تعرفنا على GitHub، توا باش ندخلوا نعملوا tour في وسط ال site نتاع GitHub. Donc نكتب GitHub، نحل اول lien. كان ما عندكش compte بالطبيعة اعمل compte، اني déjà حل ال compte نتاعي. Donc اول حاجة باش تشوفها هنا هي ال home screen اللي هي هذه، باش تلقى فيها ال activities نتاع العباد اللي قاعد تتبع فيهم ولا عباد يتبعوا فيك. مثلا عندي هنا Base Mac started following Raymond Crandall and 19 other users. Donc فلان هذايا عمل follow للعبد هذايا اللي هو هذا، واني puisque عمل follow هذا، اي حاجة باش يعملها باش تطلع في ال activity home activity screen هذه. كيف كيف عندي هنا Apple Boy starred ال projet هذا، donc العبد هذا عمل star على ال projet هذا. كيف كيف جاتني، donc نجم نقرا اسم ال projet، description نتاعو، قداش من star، star قلنا هي like، langage اللي تخدم به ولا اكثر langage تكتب في ال projet هذا plutôt، ال date نتاع اخر update، و bouton star. Donc نجم نعمل star لل projet tout simplement باش كي تبدا فيه modification نشوفها direct في ال home screen نتاعي. Voilà، donc كي عبد زاد يعمل لي star ال projet من les projets نتاعي ولا يعمل لي follow، كيف كيف باش تطلع لي هنا. Sinon عندي هنا search bar، نجم نلوج على اي عبد ولا على اي projet في GitHub. مثلا ندخل باش نلوج على صاحبي امين، نكتب امين، نحط on GitHub باش يطلعوا لي برشا عباد. نمشي users ولا كود ولا commits. نجم زاد نلوج اسامي نتاع des projets، مثلا Linux، قلنا اللي هو من اكبر les projets محطوطين على ال GitHub. Donc Linux، نحط all GitHub، voilà يطلع لي résultat نتاع ال recherche. هذا هو Linux، هذه overview نتاع ال projet. Donc كما قلت لكم، projet كما هكا معروف على الاخر، déjà فيه 77,000 star، 27,000 fork، يعني 27,000 عبد عمل copie ليه، او 6000 واحد عمل watch. watch شنو؟ كي نحط watch تولي اي modification باش تصير في ال projet هذا تجيني notification هنا عليها. به، sinon تو ندخل ال profil نتاعي، your profile. اول حاجة تلقاها في ال profile هي pinned، نلقى فيها البروجيات اللي مبينيهم. هنا عندي الحق في ستة بروجيات نحطهم direct، اي واحد يدخل باش يشوفهم. تزيد تهبط تلقى ال contribution wall. باهي، نفسر لكم contribution wall شنو. هو مستطيل فيه 365 مربع، كل مربع هو نهار، donc كل مربع تعدي عليه باش يعطيك ال date. المربع par défaut يبدا لونه ابيض عاطي على ال gris، وكل ما تخدم اكثر حاجات على GitHub، كل ما تكتب اكثر كود، كل ما تعمل اكثر contributions على GitHub، كل ما تبروجرامي اكثر plutôt، نهارك باش يخضر اكثر. Donc هنا تلقى نهار اخضر على الاخر، نهار تلقاه اخضر شوية فيه contribution واحده، نهار تلقاه gris، donc ما عملت فيه حتى contribution. به، نمشي repositories. Donc حاجة من les vocabulaires نتاع GitHub هو ما نقولوش des projets، نقولوا repository. Donc كل projet باش تعمله هو عبارة على repository. هذوما ال repositories نتاعي. ندخل مثلا Pac-Man اللي هي لعبه Pac-Man على الويب. اول حاجة تعرضك كي تدخل ال repository هي ال code base ولا les fichiers اللي كوديت فيهم، اللي هما هذا projet كامل، les fichiers نتاع ال projet. تلقى description من الفوق، وتلقى issues، pull request، projects، wiki، security، insight و settings. به، اهم حاجة هي في البار هذه عندك les commits. قلنا commit هي كي تعمل changement وتعمل save، قلنا ما نقولوش save، نقولوا commit. Donc projet هذا فيه 10 كوميتات. Les branches، les branches تنشوفوهم في فيديو اخرى، ما ال projet هذا فيه branche واحده. Release، فما حتى release، عباد اللي خدموا معاك. Donc هنا خدمت وحدي، donc محطوطة واحد، كان دخلت معايا عبد اخر باش نلقاها اثنين ونلقى اساميهم هنا.